ولاو ياخذوا العبرة من الدول العظمى اللي نحترموها كثير وتحترمنا هي تاني، وقرارنا محترم. لكن تبغي التصرفات اللي عندك مع ناس اخرين تفرضها عليا، راك غلط، غلط بزاف. اي. احنا ما في 5,630,000 شهيد. هاي ليك encore حاجة اللي ما نقبلهاش. تشكك في الرقم هذا؟ إيه. يا سي نور الدين، راك تنسب في كل المسلمات اللي بنى عليها الوعي تاع شباب كامل. كاش واحد حسبهم؟ عندك الرقم انت؟ ما عنديش رقم، ولكن الذاكرة الشعبية والذاكرة التاريخية. با يليق وصل الوقت وين نشوفوا الحقيقة. هل مثلا شحال عندنا من بعد الاستقلال؟ 60 سنة. 60 سنة، معليش. هل الوزير تاع المجاهدين ينجم يمدنا الرقم الصحيح تاع الشهداء؟ اه، لا راجل يمدهم. ومنين جابوا مليون ونص؟ وترجع تزعل من مزاحي معاك.